أنا مجمرة يوتيوب كخافت كله أو كومنت خرق كله صرفيراكم بتعمين إن هذا الوش أحد إن فيديو بتشات خك الزخانة فيديو سرح كله نت فيديو تمركزهم بتعمل صرفيت أعرفهم أنا وش أو حق أسنزلني بتعمين على النيرة لك حسبت الزعر بس فوتشي خانن مكنياتهم أمني مناره يأيريو تمسكني ناس سبعي عرخ دي خسي يمكن يركيا ويتعجز حفتي بمخنيات يخبى يكون الكدر يفكه يكون زبر سوزيد عنه سلام فتوات كورانا أما العالم تركو نايش أنا لي بيتساب ببزلهم هو سلامكم تسعت الرفي برلي انقع دما ناوش أنا لي بسلام مزاهم لو معنتي حزلكم مزيزني خعا بناي منا رايا تمريسا مزيني بناي منا رايا فيديو خسار رحمة إنكم مالتيو نسن تايو أتمزل تجاربهم بقولت يزلكم بالتعمين ببلاش لنا إذا كومنت هم الجماعة يحكم معكم حزلات أمطلكم حاجرنا ننببع انقري كبرات حواتي مهليت زي سلومون اللي جمرلو مهليت زي سلومون كم زلات صحيفانها تاما ديو بركي ديو شماقل مسداريا واي مهليتي برقوا أبز حزك زي سجمر كوميلنا مزحفسي بمنتهي ملك إنا تردينا يو أنا جاري مني إنه نساكو تمسكن زولت مكنياتو أو سدت بزح عامة تقاميد بسلام عدا أتيا كأوخ عننا حزة نمرعة بمزحة تمسكن إلى نمتهي سب مسكن كاي بهاللي تراد حواتي وتمسكن يبل وحدا عندها تكبر كم سبع عندها تمثل لذي تمسكن يبل لعل تمسكن كادك قال تزهلني يوم مبلتني راجنت زعبك قال تمسكن سلازخنا تمسكن إلى تمسكن مبالس نتاي يتصرف قوي هو بركي مكنياتهم بركي زخون المكنيات من تاي ولنا زحز جزيكو أو شو مقلنا خمس يقولكم يا حامنا خيبة صحة بيت سن كيف كذا جنا بعد حماكي تلمنا أقدمن ساين سيتم كوينا إن هذولك عني وسلازي مسؤول أجمعتك برك أيوم مالتيو برك أيوم أنا برك أري مالت كس أزوي برك زبلك كرت حفتي مالتيو هاو تحت وين تمسكن الكاس مسحق نتمسكن نسحق على ناس أنت مسكن كن إحنا فوق سدت ننكراتت هلا ناس أنت مسكن نسلس عمز أنا شو دش عمز أنا نمتى يسا أنت مسكن لازم نتمسكن الكاس هاي الصحة بونت هذو لكم أنا إن صحفون نجار نستفهل بأونت يزول لكم كرات حاتي نستفهل نايس ومورال أي نسفر كأخ عسي تمسكن ترك أرمانا يجذاب هيريو سأنت مسكن نبأ نحن عاوزين لازم نجزع زلنا نحن تعمس هرحنا عدل أنت نخيل ما أخلنا نيرك أنت مسكنين ولنيا عاوزين تمسكن الناس نسحق نور دق بيت واي كوكا عم تحدث تاقود ما سبعي تلمين الخاص تمسكن واي يتساق نايدو منايق هالي سرحيز ألاينا أي قالك حساي شيء معري سجمر نسا خونة تنجميراتو نساكو أنا كمرعية نزل استاذ زبزح نزل كبر زين زبزح دمو لعلك زافير كبر المسكان يخونو إلى تمسكن إلى نزفتوا نزل نتهم نع أصب أزمن إلى نزحسولان يا فيديو صريحا بي نسا خالي خونة أنبر حزس ولا فيديو تسرحمو تمسكن من باري أري نمتهي تمسكن الكي بهال أي بهالي نحنا كون نفلتينا حزي أو سعودي خلنا يتبقى هنا بيت معلم حنتو قال أنا زفلت بعدنا ولا حزون كوميو أبي ما تكومي خمت إحساس بخاندقين حنتو قال كبرا زحلوت كبرا كبرا بيت السبان تحلو قال تنستيتي تحس أمه وأنا ببعد زمزتك هون زمرزتك هون خل ولا بولدك هون خل مجمرة قالكم هاونا يبهال نداودن داوالي خدو كأوشكن حسولي بهال حاسي ومرمو الشيء مسوالو ويشوي بز بهال دومس مستوهاو
ካው ይሕጻዩ ሽንተይለም ይሕጻዩ ተቃቢልና ተባሂለም ይሕጻዩ ማለት ይኸው ዓና መርዓዩ ይወቅዑ ግድን ይኮም ዚ ክኸውን ዘለዋ ሓንቲ ጓል ብወለዳ ተመሪቃያ ክትሕፀን ክትመርዓን ዘለዋ እሞ እዚ ገዲፍ ሃዳ እሞ ስቂላ ዓራት የተገደመት ወይ ስቂላ ምስኡ ተወጢጣ ዘይኸደት እዩ ንምንታይ ሕፀ ፕሮግራም ጌርኪ ወይ ለከዋ ሓንቲ ጓል ብሰብኣያ ተለሚና ሓዳር ትገብር ከላ ብርቅ እዩ ብዝሓዚ ግዜ ምክንያቱም ብርቅ ዘይ ንምንታይ ብርቅ ኮይኑ ኣብዝሓዚ ግዜ ገና ከይተለመና መንገዲ ጸኒሕን ብሓደ ንሕዳ ዝላለዋ ይኾነ ድዩ ንፈልጥና እኮ በብፌስቡክ በቢ ንሰምዑ ንሪኦ ከለና ኢና ስለዚ ነዚ ክብሪ እዚ ስለዘብቃዓ ብወለዳ ተመሪቃ ስለዝተሓፀይ ስለተመርዓ ደሞ በቃ ብርቅ እዩ ነዚ ማለት እዩ ነቲ ብርቅ ድዩ ዝበልኩም እዎ ብርቅ እዩ ብርቅ ዘብሎ ምክንያት ደሞ እዚ እዩ ክብራት ሓዋተይ ማለት እዩና ዋይ ደውነት ሓደ ግዜ ሲገርመን እዩ ንምንታይ ተመስክ ዋይ ኣነስ ዘረባ ይብለይ ፀኒሐ ከዓ ትመርቲ ሰብኣያ ሕፅኣ ምሰምፀቶ ዝዳናቲ ሰብኣይ ነይሩ እንድዩ ክበሃል ናይ ግድን ኣነ እስካብ ዝሪኦ እንድዩ ሓፂፀኒ እኮ እርግፀኛ እየ ሰብኣይ ነይሩ ከም ትበሃል ምክንያቱም ሓደ ሰብ ለውጢ ካርኢ ከሎ ሰበይ ይፈቱ ኣነ ኣብ ብዙሕ ሰብ ይዕዘብየና ولا حوكا ولا بيتسكا ولا تفوت أساسي موتي إخذي تدل المبر لو تس أي تدل يلي من جزء كم ويمبزح تسكت ريح لها هذا حدث بقى لو تزار تقينه صار في 50 حما أنا قرت دهلو قلتات هذا أنا وزيكم يتعذبه أمبر إذا أست مسكن الكاس تصرف هاي نورتن مالتي خند فتاري أذا مسكنة السيمونية نعخيم سلنا أنا حذف سدت إني هو ده أو سدت بيانس أو سعد حذش هالشيء ورحي أخوني واي أو سعود ما شدش عمتين ما شهر شيء ورحيا شدش عمتين أنا شدش عمتين حمش صورحين جلس سريحية بيروز بهاللمو 3 عمت بس سريحية كاو إذا كل عمل صرح زلهم لوت انديو لوت تلوت رما عديك خير يزدلي قلنا في أخيرا تحتاج إنه أنا لا مع زي حدر قبر علمي خدلا مع زي 5 بيك ولد مع زي 5 بيك حسك مرعى نعيز مسلك ولد أواريك ولد يبلا له تردكم ديكورات حواتي نافت خبر نص مسابقة عنا دمو حزي جزء يقول عنا تعدى عربي متسني يسرح بقى خمسة أي رخمنن بزح نجر أي أنا أنيرا وده حزقن تنقطين تاينيو مع زيك مرعى مع زيك مرعى مع زيك ولد مع زينا هي علينا ورا كمر حزسي نمتايكم يكتبهم كتولني كم زي السبيل ليديو مكنياتهم حدث أو هيوتو حدار جيرو وليدو زميلو كم سوق نبر سلازلو مالتي أنا حدث نمتاي كم أمر كتولني هم عيين مالتي أنا أفت جزء نسو يبصح إنه أنا أتمسكن لين إجزابير أملاخي تنبركي خيّة مسكن كله أزيش تايز تصرفني واي بق أزي ما خم تزول كوايا أزي أسي حس النايو نايس لو تخر خلنا كل جوس لازين دلو يبر كلمة تتصرفنا قريب اللي دق عبيت واي بزخانة بزحك زار واي دلن نمنا يزي مسلكن دمون نمنا يمسلكن تمسكن من تنكتب له كاف تمسكن زعبي لين كرات حواتي